السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لحضراتكم جميعا. النهاردة السبت 11 يناير 2025. هندردش كده مع بعض في مجموعة كده من الأسهم المهمة قبل جلسة الحد إن شاء الله. وهنبدأ بيونيفرسال لصناعة مواد التعبئة والتغليف. السهم في المدى المتوسط هو عرضي، في المدى القصير عرضي، سوري، في المدى القصير هو عرضي، في المدى المتوسط هو صاعد. طيب النقاط بتاعته ايه؟ عندنا ايه؟ جا في جلسة 9 فتح 53 ومليم، كان بالهاي بتاعه 53.7 واللو 52.6، كلوز 52.8. طيب احنا عندنا هنا 52.5 ما يكسرهاش. طب لو كسرها هيبقى عندنا الدعم 51 قرش، دعمنا 51 قرش. في حال تخطي 53.7 اللي هو خط الترند ده ويبقى أعلى نسبة فيبوناتشي، هيبقى عندنا هدف 56 قرش. ده يونيفرسال. طيب بعد يونيفرسال ممكن نبص على نهر الخير. نهر الخير سلبي على المدى القصير، على المدى القصير. على المدى المتوسط فهو صاعد، بس على المدى القصير هو سلبي. طيب جه في جلسة يوم 9، جلسة الخميس، عمل له 56.6 كلوز 56.7. هيبقى عندنا دعم هنا التلات خمسات، 55 قرش وخمسة مليم. أول مقاومة لينا هنا هيبقى عندنا خط الترند ده والخط العرضي 58.4. في هنا كلاستر مقاومات قدر يتخطاه، عمل فوليوم ولا أعتقد. هيبقى عندنا أول هدف 61، لا أعتقد، على المدى القصير. ده بالنسبة نهر الخير. بعد نهر الخير ممكن نشوف مطاحن ومخابز اسكندرية في اب ترند، داخل قناة صاعدة على المدى المتوسط. حدها العلوي 28 وربع. جاب جلسة الخميس عمل هاي 28 وربع، له 27 جنيه، وكلوز 27.83. يبقى عندنا هنا كلاستر مقاومات، نسبة فيبوناتشي وخط سقف القناة الصاعد عند 28 وربع. دي مقاومة تخطاها، عمل فوليوم. هيبقى بعد كده عندنا هدف حوالين او قرب 30 جنيه، 29 ونص مثلا. اخر فوليوم ليه 240,000، واللي قبل منه 395. احنا عايزين فوليوم يتخطى المليون. طيب ما قدرش يستقر، يبقى عندنا الدعم 27 جنيه، قدر يقف عنده يلف ويصعد. ما قدرش، يبقى عندنا الدعم اللي بعد منه عند 26 جنيه، يليه 25 وربع نسبة فيبوناتشي. ده مطاحن ومخابز اسكندرية. مصر الأسمنت هنا كان في داون ترند، واخترق الداون ترند واشتغل فوق منه. يبقى عندنا هنا الدعم، هو قفل اللو 23.5، آخر جلسة قفل 23.30. عندنا هنا دعم عند 22.80، يليه 22 جنيه أو حوالين 22 جنيه. نرجعه تاني لينكو. عتاقة من الأسهم المهمة، كان كسر القناة الصاعدة على المدى المتوسط، نزل لحد 5 جنيه 5 مثلا، نقول هنا في الحتة دي ما وصلش ل5 جنيه، ولف من هنا خبط في مقاومة. عندنا هنا أصبحت دي مقاومة، عندنا
الخط العرضي ده عند ال5.5. فهل تخطي ال5.5 هيبقى عندنا أول مقاومة عندنا بعد كده 95. هنا كده 95 دي هتبقى مقاومة عندنا، ونكتبها عشان نفتكرها. هل تخطي ال5.5. ما قدرش يتخطاها، هيبقى عندنا هنا الدعم 25 ثم 5 جنيه. خمسة وعشرين ثم 5 جنيه. يبقى عندنا لازم نتخطى ال5.5 عشان نقدر نشوف ال95. لازم نتخطى ال5.5 في عتاقة. بعد عتاقة شوف مصر الجديدة. هنيجي هنا اهوت، هيبقى عندنا هنا حوالين ال9 جنيه دعم. جه في جلسة الخميس يوم 9 عمل له 9/4 كلوز 9/4. وارد يبقى فيه نسبة هبوط بسيطة لحد 98 مثلا. 98 دي اللي لف منها المرة اللي فاتت. 8.95. بنخلي بالنا من 8.95. لف منها خير وبركة، ما لفش منها يبقى دي وقف خسارة. هيبقى أول مقاوماتنا بعد كده عندنا ال9.10 ثم ال9.30. 9.30 ده هيبقى خط الترند ده، والنقطة اللي نزل منها قبل كده يبقى مقاومته الجاية 9.30. برضو على المدى القصير تخطى ال9.30 هيبقى عندنا ال9.55. عامر لف من 1.7، 1 جنيه و7 قروش، جايب لحد 123 أو جنيه وربع، وابتدى يجني منها أرباح. هيبقى دعمنا القادم هنا في فجوة. هنا هيبقى دعمنا دعم الفجوة دي ل1.15 جنيه. جاء في آخر جلسة قفل 1.19 ب4 مليون سهم. 1.15 ده دعمنا لدعم الفجوة. نكتبه عشان ما ننساهوش للجلسة القادمة. الجلسة القادمة هيبقى الدعم بتاعنا 1.15. مقاومة عندنا 1.25. ماكرو جروب واقف على خط الترند ده، دعم 2.15 ثم 2.10. أول مقاومة لينا اوريدي يرجع يختبرها 2.30. السهم سلبي على المدى القصير، سلبي على المدى القصير. لوتس خبص في المقاومة عند 64 قرش، 65 قرش. هيبقى مقاومتنا هي الجلسة الجاية 65 قرش. هيبقى دعمنا 57.
60 مرورا بالستين قرش، 57 مرورا بالستين قرش. في حال تخطي ال 65 قرش هيبقى عندنا ال 78 قرش. ده دعمك ومقاوماتك على المدى القصير. طيب نشوف كفر الزيات، أسهم المضاربات المهمة. دعمك 12 جنيه أو حوالين 12 جنيه، وقف خسارة، كسر وقف خسارة. مقاوماتك بقى مرورا بنسب فيبوناتشي دي، عندنا أول مقاومة هنا عند ال 12.85، 12.85 يليها ال 13 وربع، ثم ال 14 ونص. كفر الزيات أسهم مضاربات ما يكسرش بيك ال 12 جنيه. كوبر برضو من أسهم مضاربات الكويسة، جه في جلسة الخميس عمل له 37 كلوز 37.2. على المدى القصير دعمك 36.8، وقفها كسرها وقف خسارة، هيبقى عندنا هدف 35 قرش كده. 36.8 دعمك بوقف خسارة. ستوب لوس يليها ال 35. طيب هيبقى عندنا هنا المقاومة اللي جاية حوالين ال 38 قرش، برضه نسجلها، نقول 37 أو حوالين ال 38 قرش. طيب بعد كوبر فتنس برايم، فتنس برايم هيبقى عندنا المقاومة هنا عند ال 186 187، عندنا دعم هنا 168 يليه 162. هل هيخترق ده ويشكل علم يكمل اتجاه الصاعد؟ كنا قايلين عنده هدف عند ال 2 جنيه 45 على المدى المتوسط وليس المدى القصير. عندنا هنا أول دعم 168 يلي 162، نخلي بالنا منه. المقاومة هنا اهوت نزل منها أكتر من مرة، 186 قرش، كان الهاي بتاعه 185 قرش وكلوز 180 قرش. بعد فتنس برايم غاز مصر واقف على الدعم بتاعه، في حال كسر ال 40 جنيه 70 هيبقى عندنا هنا اهوت ال 39.80 يليه خط الترند ده هنا عند ال 37 ونص. طيب لو جينا نتكلم شمالا بتخطي ال 42 ونص هيبقى عندنا هدف عند ال 44.70. ده بالنسبة لغاز مصر. بعد غاز مصر شركة مستشفى كليوباترا، عندنا هنا ودد اخترقوا، جا وصل لحد ال 8 ونص أو 68، 8 جنيه و60 قرش، وابتدى يجني أرباح. هيبقى عندنا هنا اهوت دي دعم ووقف خسارة، هيبقى عندنا هنا 38 دعم ووقف خسارة، مقاومة 68. هنا كده عندنا 68 أول مقاومة،
طيب أول دعم 38. طيب على المدى القصير برضو لو حبينا نشوف المقاومات، الدعوم قصدي، يبقى بعد هنا 38 اهي فوق ما يكسرهاش. في حال كسرها يبقى عندنا هنا 18. 8 جنيه و10 قروش دعم الليلي 38. ده على المدى القصير. في حال اختراق 68 هيبقى عندنا هدف هنا على المدى المتوسط من أول 8 وربع لحد 8 ونص. مستشفى كليوباترا. طيب شرم دريمز. شرم دريمز برضو جه هنا عند خط الترند ده، في كلاستر مقاومات هنا، ابتدى يجني أرباح من عنده، من عند أو قرب 17 جنيه. هيبقى هنا دعمنا 16.30. 16.30 دعم على المدى المتوسط. 16.30. طيب برضو نكتبها عشان ما ننساهاش. 16.30. في حال كسر 16.30 هيبقى عندنا تحت منها 15.80 مرورا ب16 جنيه. هنا 16 جنيه ثم 15.80. دي دعوم شرم دريمز. طب المقاومات، أول مقاومة هنا عندنا عند 16.80 ثم 17.10. يبقى هنا في مقاومة هنا عند 17.10. ودي نكبرها شوية نخلي بالنا منها عشان في حال اختراقها بفوليوم هيبقى في هدف تاني فوق. وشرط الفوليوم، شرط الفوليوم، غير كده مفيش. هيبقى عندنا هدف قرب 18 جنيه. طيب هو هنا منفذ قد ايه فوليوم؟ منفذ هنا 300 وشوية، وهنا 400، وهنا 150، وهنا 193. عايزين فوليوم 2 مليون، يعني في حدود أول ساعة ينفذ مليون في أول ساعة. مليون ساعة تنفيذ كده، مليون ساعة، مليون سهم في أول ساعة. ده يودينا عند أو قرب 18 جنيه. ده شرم دريمز. سيدي كرير عنده مقاومة هنا عند 19.70. دعمه 18 جنيه. دعمه هنا كده، النقطة اللي لف منها 17.85. يبقى هنا عندنا دعم على المدى المتوسط 17.85. عندنا هنا مقاومة عند 19.70. 1970. على المدى بقى القصير جدا جدا 18.65. 18.65 على المدى القصير. السهم سلبي على المدى المتوسط. على المدى المتوسط السهم سلبي وفي نزول.
اختراق ال21 تنتفي السلبية. اختراق ال21 جنيه تنتفي السلبية، ويبتدي يصعد تاني فوق ال21 جنيه. غير كده فهو سلبي. ده سيدي كرير. زهراء المعادي سلبي. أول دعم لينا هنا عند ال3.25، يليها ال3.18. يبقى أول دعم لينا هنا 3.25. طبعا هو في جلسة الخميس قافل له 3.32. هيبقى مقاومتنا هنا على المدى القصير برضو 3.38. تمام. يبقى 3.25، 3.38 أو 3.38 الأول ما قدرش يتخطاها، نشوفه ب3.25. ده بالنسبة لزهراء. دي ركاب ده عرضي. روبكس دعمه 8 جنيه 75 قرش. 8 جنيه 75. أو يمكن فوق كمان شوية هنا كده. كام دي؟ 8.80. يبقى دي 8.80. عندنا دعم هنا 8.80. مقاومة 9.80. ده روبكس البلاستيك. رامكو لإنشاء القرى عنده دعم هنا في 3.40. هو هنا نزل لحد 3.42 وكلوز 3.47. يبقى عندنا دعم هنا 3.40. وارد يكون فيها ارتدادة لهدف قرب 4 جنيه، مرورا بال3.65. يبقى هنا 3.65. تحس اللي هي نفس أرقام زهراء المعادي. تمام. يبقى عندنا هنا لحد 4 جنيه. هنا كده هنا لحد 4 جنيه ب3.40. 3.65 4 جنيه. دومتي مفهوش جديد، ماشي في النارو اريا اللي احنا اتكلمنا عليها. عامل الشمعة دي وصل لحد 27.25. هيبقى عند 27.25 دعم مهم. 27.25، 27.25. وهنا مقاومة عند نقول لحد 28. 27.75 لحد 28. بعد المقاومة دي عندنا هنا عند 29.5. بعد 29.5 نحدثه إن شاء الله. دايس قلنا لف من 22 وصل لحد 2 جنيه ونص وبيجني أرباح. أول دعمنا هنا 2.35 دعمنا على المدى القصير، يليه 22. مقاومة 2.5. سهم سهل وبسيط، أرقامه سهلة. راية القبضة كسر الحتة دي ستوب لوس. الحتة دي عند 2.85 اللي مع السهم يعني، لأن احنا عندنا هنا الدعم الأساسي 2.70 دعمه.
لكن هنا كسر الاتنين 85 ستوب لوس، يبقى يجيبنا عند الاتنين 70 تاني. جي بي كوربوريشن شمعة سلبية، اللو بتاع 16.80، هيبقى دعمنا هنا عند حوالين ال 16 جنيه. جي بي كوربوريشن دعمنا حوالين ال 16 جنيه. مقاومة، قلنا مقاومة، يبقى مقاومتنا هنا برضو حوالين ال 18 جنيه المقاومة بتاعتنا. ال 13 برضو الأرقام بتاعتنا سهلة اهي، 16 جنيه دعمنا 16، مقاومة 18. أعتقد هيبقى عرضي في الحتة دي، يلف من يلف من 16 وربع كمان، 16 25 لحد ال 18 جنيه. بعد ال 18 جنيه يبقى في تحديث تاني، وفي هنا نسبة فيبوناتشي عند ال 19 جنيه. جي بي اوتو 18 19 مقاومة، 16 وربع دعم. جنوب الوادي دعمه 3.5، اللو بتاعه 3.57، كلوز 63، دعمه 3.5، مقاومة 3.80، ثم 4.10. أربعة عشرين سرت 24 دعمنا هنا في الحتة دي كده 3.5. أول دعم لينا 3.5 في جنوب الوادي، يليه 33. ممكن يكسر دعمين في جلسة واحدة، ممكن، ليه لأ، وارد. أو يجيب هدف في جلسة واحدة، برضو وارد. أسهم مضاربات جنوب الوادي، يعني بص الشمعة دي في جلسة 15/10 مخترق مقاومتين وجايب هدف في جلسة واحدة، وعرض بعد كده 4 جلسات بعد منها وجاب الهدف التاني. فوارد اللي هو يكسر دعمين ويجيب الهدف، ليه لأ. يعني أول دعم 3.5، تاني دعم 33، وارد اللي هو يكسر الدعمين دول ويجيب 33، ليه لأ. ثبت فوق 83، وارد يجيب 24. طيب نبص لبعض المؤشرات. المؤشر هنا سلبي، بتاع الار اس اي سلبي. سلبي وكاسر. يبقى ثبتنا فوق 3.5، دي حاجة كويسة. 3.57 برضو نقطة مهمة، في حال كسرها برضو يبقى يجب اتخاذ الحذر. ده بالنسبة لجنوب الوادي. طيب جالاكسو خبط في المقاومة، عدم اختراق 39 يجيبنا هنا عند 35. من أول هو كان ليه هدف عند 35 جنيه، ما وصلوش، لف من أول 35 85 35 85. دعمنا القادم في جالاكسو. طيب جراند القبضة لف من هنا من عند 10.30، جاب 11.30. أول مقاومة لينا 12.5، أول مقاومة لينا 12.5، في حال تخطيها نشوفه ب15. يبقى هنا في 12.5 مقاومة، وهنا في 10.30 دعم.
ال10-30 دعم مرورا بال10-70. يبقى أول دعم هيبقى ال10-70 يليه ال10-30. أول دعم هنا 10-70 يليه ال10-30. مقاومة 12.5 ده جراند قبضة. جدول لازال في ترند هابط، لازال في ترند هابط. أول مقاومة لينا هنا 40 يليها 70 ثم 5 جنيه. الشمعة الأخرانية دي تعتبر إيجابية إلى حد ما، لأنها ما تخطتش الدعم ده. 4 هنا 15 هنا اللو 18، وكانت جلسة الخميس، وجلسة الخميس كان فيها جاني أرباح في معظم الأسهم. يبقى هنا 15 18 كويسة اللي هي ما كسرتش. لو كسر في حال لا قدر الله هيبقى عندنا 4 وهنا المقاومة بتاعتنا 38. ده جدوى تنمية الاستثمار، واقف على خط الترند عند 43. أول مقاومة 63 يليها 73 ثم 385. وهنا الدعوم بتاعتنا 43. سهم أرقامه سهلة، في حال كسر 43 هيبقى عندنا 33 برضو قريب نسبة فيبوناتشي، والرقم اللي طلع منه ده على المدى القصير يبقى 43 33. كسر 33 وقف خسارة، كسر 33 وقف خسارة، يبقى دي كده هنا ستوب. 33 ستوب. ده تنمية الاستثمار العقاري. نشوف BIG للتجارة، سهم بضربات، دعمه 14.3 مقاومة 15. 14.3 مقاومة 15. شوف المؤشر بتاعه السايبس فوق، السهم إيجابي، السهم إيجابي. طيب في حال تخطي 15 قرش نحدثه بعد كده. عندنا بعد 15 في النقطة اللي نزل منها 16.2 16.2 من 16 ل 16.2. اعتقد ان شمعة يوم الخميس دي مع الفوليوم ده كان الدخول لأهداف 15 16 وبعدين 19. ليه بنقول 19؟ علشان نسبة 161 فيبوناتشي 19 قرش، يعني 5 قروش في 14 لو حسبناها 5 على 14 فيها 35% بروفيت. 35%. يلا بالتوفيق كده للجميع ان شاء الله، الجميع كله يكسب ان شاء الله. تمام. طيب بعد BIG للتجارة، سهم المضاربات، ماليش دعوة بالمالي بتاعه. بنك التعمير والإسكان عرضي. في بلتون سلبي
واللي داخل السهم الاتنين أربعين، كسر الاتنين أربعين وقف خسارة. عندنا مقاومة هنا في الاتنين جنيه ونص، يبقى عندنا هنا 2 جنيه ونص مقاومة، 42 ده دعم. كسر ال42 يودينا ل2 جنيه وربع. كسر ال42 ومؤشراته سلبية. بريميوم هيلث جروب دعمه ال1 جنيه و40 قرش، مقاومة من 160 لحد 170 قرش أو 168 قرش. برايم بيجمع. بالم هيلز على المدى القريب مقاومة 7 وربع، دعم 96. 96 في حال كسر ال96 هيبقى عندنا هنا اهوت ال6 75، وهنا المقاومة بتاعتنا الحتة الضيقة دي 7 وربع. ال75 دعم مرورا بال96. ده بالم هيلز. بعد توزيع الكومون في اوراسكوم كونستراكشن قفل 2 69 70، هيبقى دعمنا هنا اهوت عند ال2 64. ام جروب دعمه هو جاي واقف هنا عند اللو 87. سبحان الله، احنا كنا مسجلين الرقم ده في الفيديو اللي فات. 87 واقف عندها، كسرها 7 55. أول مقاومة 18، يليها 8 ونص. الوادي خبط في المقاومة هنا عند ال78 قرش. المقاومة اللي بعد منها عند ال81 قرش. في حالة جني الأرباح هيبقى عندنا الدعم ال72 قرش. النستاجون رايح لخط الترند يقف عليه، قفل أو كلوز، قصدي اللو 24 60، كلوز 24 70. هيبقى دعمنا هنا في الحتة دي، خط الترند ده حوالين ال24 عشان ما ننساش. 24 أو حوالين ال24 جنيه، خلينا نقول حوالين ال24 جنيه. دعمنا حوالين ال24 جنيه، لأن في هنا شمعة في يوم 30/12 كان اللو بتاعها 23 65، كلوز 24. يبقى خلينا في ال24 جنيه. يبقى دعم من هنا، دعم ووقف خسارة 24 جنيه، كسره ال24 جنيه وقف خسارة. ده على المدى القصير، على المدى القصير جدا، لأن في حال كسر ال24 جنيه هيودينا عند ال22 جنيه 10%. طيب بعد كده نشوف المنصورة. المنصورة مقاومة 1.5 جنيه، دعم 143 136. يبقى 136 دعمه مرورا بال143. 136 مرورا بال143. المقاومة هنا عندنا عند 1.5 جنيه. دي أرقام المنصورة على المدى القصير. مصريين الإسكان ما فيهاش جديد، 36 37 دعم. المصريين الاستثمار والتنمية العمرانية برضو مفيش جديد، دعم 23 قرش، مقاومة 24، هدف 25 ونص، مفهومش جديد.
المصرف المتحد هتبقى دي هنا المقاومة بتاعته عند ال 1440. اعتقد اللي هو هيبقى فيه نزول ولو طفيف. ده بالنسبة للمصرف المتحد، دعمه 13 أو 14 وربع. المجموعة المصرية العقارية دعمها 67 قرش و5. كسرها هنشوفه عند 66 أو 3 ستات. أول مقاومة عندنا 70، يليها 72 عشان ما ننساش. طيب نحط هنا 72 مرورا بال70. هنا 67، وهنا ال3 ستات. الخط الدعم الأساسي 3 ستات. ده الدعم الأساسي بتاعنا 3 ستات. دي الأرقام دي على المدى المتوسط. الكابلات دعم 72، كسر ال72 يودينا دعم موقف خسارة 72 يودينا 62. أول مقاومة هنا عندنا 285، يليها 92، يليها 3 جنيه. طبعا أرقام ضيقة، حد محبش يتكلم عليه كتير. خلاص 27 جنيه دعم القناة للتوكيلات. المقاومة قرب 30 جنيه أو حوالين 30 جنيه. القلعة رايح للهدف بتاعه عند ال 62. طبعا السهم طالع من 218 رايح ل 62. وارد اللي هو يجني أرباح، أو واجب اللي هو يجني أرباح من ال 62. القاهرة للزيوت دعم 24/8، جه في جلسة الخميس عمل له 25 كلوز 25 واحد. أول مقاومة لينا هنا 25/7، يليها 26 قرش. تخطى 26 قرش عندنا بقى 28 ثم 30. القاهرة للزيوت والصابون. القاهرة للإسكان في أب ترند ما كسرهوش. ادي كده ابتدى من هنا، ادي 1 2 3، ادي 4، ادي 5 الشمعة، دي 5 6 7 8. ما كسرش الدعم ده، ما كسرش خط الترند. يبقى اللي هنا هو قفل 199. هنا ال 196 نقطة كويسة للارتداد. 196. وهنا برضو واقف برضو على فيبوناتشي ما كسرهوش. هيبقى أول مقاومة لينا هنا عند 210، يليها 2.5 مرورا بال218. ده القاهرة الإسكان. الفنار من أسهم المضاربات جاب 3 جنيه، قفل 3/7. منكسرش الحتة دي، كسرناها هنجيب 62. استقرينا فوق منها هنجيب 2 جنيه ونص ان شاء الله، قصدي 3 جنيه ونص ان شاء الله. يبقى هنا 3 جنيه ما نكسرهاش، وقفنا عليها هنجيب ال3.5. كسرناها هنجيب 62. الغربية مسافر. اعتقد هيروح يخبط في الخط ده عند او قرب 40 جنيه. عز بورسلين واقف على الدعم هنا 23 وربع مثلا. اول مقاومة لينا هنا يتخطى الحتة دي بس الفوليوم ال 24 جنيه. تخطي ال 24 جنيه هنشوفه ب 28 جنيه. تخطي بس عايزين بقى فوليوم. اخر جلسة منفذ 127، لا احنا عايزين فوليوم.
فوليوم يتخطى النص مليون عشان نعدي ال 24 جنيه. يبقى عندنا هنا المقاومة سيرت 24 جنيه، تخطي ال 24 جنيه يستهدف أولا 26 ثم 26 ونص ثم 28. طيب دعمنا هنا اهوت 23 وربع، يليه الدعم المهم ده عند ال 22 ونص، 22.60. 22.60 22.60 دعمنا بشرط عدم كسر 23 وربع. 23/10 لحد 23 وربع. أرب ديري عربية لمنتجات الألبان، جه في جلسة الخميس عمل هاي أو فتح 3/19، عمل هاي 3/26، نزل لحد 3/16، كلوز 3/17. هو في اب ترند على المدى المتوسط، بس على المدى القصير لازم يشتغل فوق ال 3/19. اشتغل فوق ال 3/19 هيبقى عندنا اولا 3/40 ثم 3/65. كسر ال 3/19 مش حلو، كسر ال 3/19 يبقى ننتظره عند ال 3 جنيه دعم اولاني. كان هو ليه هدف هنا، كان هنا في نموذج كان هدفه 2.65، ما لفش، ما وصلش لل 2.65 ولف من قبل منها، لف من هنا من عند التلاتة او الاتنين او حوالين ال 3 جنيه. طيب هيبقى ال 3 جنيه دي دعمنا، كسرها 2.82 ثم 2.65. اشتغل فوق ال 3/19، رجع تاني دخل تاني في الاتجاه الصاعد، هيبقى قلنا 3.40 ثم 3.65. طيب ده المنتجات الألبان أرب ديري. ريماس كانت الشمعة دي عجباني، لف منها الشمعة دي، دعمها 79، يبقى دعمنا 79 قرش. جه هنا في آخر جلسة وصل لل 80.3، كلوز 81. هيبقى دعمنا هنا من أول 79 قرش، ده دعم. مقاومة عندنا ال 84، تخطي ال 84 نحدثه بعد كده. طيب بعد كده العربية الأسمنت. الخط ده مش مظبوط، نظبطه. العربية الأسمنت 15.85 طلع لحد ال 16، له 15 ونص، كلوز 15 ونص. كسر ال 15 ونص دي واقفة خسارة. لو اشتغل تحت ال 15 ونص بمليم ينزل يجيب لنا ال 14.80. هنا كده 14.80. لو كسر ال 15 ونص يبقى عيننا على 15 ونص. أول مقاومة لينا هنا 16 جنيه. شيني جه في جلسة يوم الخميس، الهاي بتاعه 10 وربع، اللو 99. احنا قلنا عنده هنا مقاومة في ال 10 جنيه، دعم 9 ونص. في حالة خط ال 10 جنيه يبقى 10.70. جه في جلسة الخميس فتح 10.15، طلع لحد 25، لو 9.90، كلوز 9.14. سوري 10.14. اشتغل
جلسة فوق ال10 جنيه يبقى عندنا 10.70. اشتغل تحت ال10 جنيه يبقى عندنا 9.5. ده شين. العامة للصوامع والتخزين. بص العامة طالع من 150 جنيه لحد 270 جنيه، وبيجني أرباح بقاله أكتر من شهر. يبقى عندنا الدعم 156، دعم وقف خسارة. دعم وقف خسارة 156. مقاومة هنا عندنا 170 جنيه، يليها 180 جنيه. أعتقد السهم ده هيعرض شوية ما بين 156 وال170. طيب العالمية، أسهم اللي عايز توفق أوضاعها، كسر ال3.5. كنا محددين 3.5 دعم، كسرها وصل لحد 3.37، كلوز 3.40. طيب على المدى القصير لو جبنا هنا فيبوناتشي، طيب هيبقى عندنا هنا دعم في 3.32. 3.32. مقاومة هنا 3.5، ثم 3.60 لحد 3.65. في حالة خط 3.65 هيبقى عندنا هدف عند 4.15 مرورا بال3.80. 4.15 على المدى المتوسط. اعتقد اللي هو هيلف من 3.32. الشمس مفيهاش جديد، دعمها 95، مقاومة 6.15. شمس الإسكين. السويس للأسمنت تنفيذاته ضعيفة، السهم في قاع. عمل له 48، كلوز 48. السهم في قاع أو قرب القاع. السويس الأسمنت. سويدي إلكتريك لف من عند 75 جنيه، وصل لحد 84 أو 85 جنيه. 84 من 75 ل85، وارد اللي هو ينزل يجيب 75 تاني، ومن 75 يطلع يجيب 90 جنيه. الخليجية الكندية من الأسهم برضو الخمسات اللي عايزة توفق أوضاعها. قلنا عنده مقاومة عند 52 جنيه، جه في آخر جلسة عمل هاي 54.60، كلوز 51 جنيه. ما قدرش يثبت فوق 52 جنيه. هيبقى عندنا هنا دعم حوالين 50 جنيه، يليه 46 جنيه. المناجم برضو دعمه 3.92، مقاومة 4.7، تخطيها يبقى 4.30. أهرام للطباعة برضو أسهم خمسات، برضو مسافر. اسكندرية للزيوت ما يكسرش بينا هنا 47. كسر 47 يجيبنا هنا اهوت عند 27. 27 أول مقاومة لينا هنا 67. اسماعيلية الجديدة للتطوير العمراني وصل ل23 جنيه بعد ما اتكلمنا عليها كتير في 14 جنيه. هيبقى أول دعم لينا هنا 21 جنيه أو حوالين 21 جنيه. هنختم بالمؤشرات.
اي جي اكس 30 واي جي اكس 70. في هنا قبل ما نختم بالمؤشرات نشوف اسك وصل ل 31 جنيه ولا لسه ما وصلش، له 34. اسمنت سينا دعمه هنا عند ال 30 جنيه، كسر ال 30 جنيه، جبنا هنا عند ال 28 برضه ما كسرهاش. عندنا هنا مقاومة في ال 33 جنيه. اكتف فاينانشال سهم مهم جدا، كنت هنا في جلسة 2/1 قلت عنده هدف عند ال 73 وقلت هيطلع، ادي عملت كذا سهم عشان هيطلع. جا في تاني يوم جانا ارباح، ادي 1 2 جلسة 3 جلسات جاني ارباح، وبعدين جا في الجلسة دي رد من ال 3 وربع، قفل 3 ونص، والهاي بتاعه 3 52. هيبقى عندنا برضو الهدف 370 ان شاء الله يجيبه، يعني انا لسه مصمم على رأيي فيه اكتف فاينانشال. طيب نروح بقى المؤشرات نختم بيها ان شاء الله. طيب اي جي اكس 30 شمعة سلبية، قفل 29,000 في 3 أرباعات، هيبقى عندنا 29,200. إن شاء الله نلف من 29,200، كسرها وقف خسارة. أول مقاومة هي خط الترند ده 30,000 3 تلاتات، 30,000 3 تلاتات. اي جي اكس 70 برضو مفيش جديد فيه. الدعم هنا 8245، 8245 دي كاتبينها من كذا فيديو فات. جا كلوز 8303. أول مقاومة لينا هنا عند 8450. دي مقاومات الاي جي اكس 70. هنكتفي بالقدر ده من الأسهم، وأي حد ليه أي استفسار يا ريت يسيبولي في الكومنت، نعلق عليه في الفيديو الجاي. لو الفيديو عجبكم يا ريت تعملوا لي شير وتعملوا لي لايك، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. في سهم كمان نسيته سوري، في كومومبو. فين كومومبو؟ رمزه ايه كومومبو ده؟ كان حد سألني عليه. فين كومومبو نختم بيه؟ اسمه كومومبو ولا اسمه العام حاجة؟ كونكريت كونتاكت كوبر كفر الزيات، يبقى ليه اسم تاني بقى. يا جماعة اللي يسأل على سهم يسيب رمزه. الرمي ده مفيهوش جديد، وصل ل3 65، كنا قلنا عليه 360 مقاومة وبيجني أرباح من عندها، كنا اتكلمنا عليه في 33، دعمه 340 لحد ال 33. كومومبو يونيفرسال وادي كومومبو، اسمه وادي كومومبو. طيب كومومبو طالع من ال 89 جنيه وصل لحد ال 114 وبيجني أرباح، دعمنا ال 101. طيب نجيبه على الويكلي كده. في 2021 وصل لحد ال 106 ونزل، كانت 101 دي نقطة محورية، يبقى 101 دي برضه لا تزال نقطة محورية، دعمه 101. الثبات فوق ال 104 يوديه 118 ثم 126 على المدى القصير. على المدى المتوسط عندنا هدف 160 جنيه، 160 جنيه على المدى المتوسط. هنكتفي بالقدر ده من الأسهم.
أي حد ليه أي استفسار يا ريت يسيبهولي. دمتم في أمان الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.